Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. جيتكم اليوم pour une toute nouvelle vidéo. في الفيديو تاع اليوم راح نحكي لكم على mon expérience مع le laser. Donc إزالة الشعر بالليزر, donc l'épilation définitive. Donc tout d'abord راح نريبوندي على quelques questions ديالكم telles que وشنو هما انواع البشره اللي يقدروا يديروا le laser. Donc est-ce que peau claire, peau foncée, est-ce que les peaux noires يقدروا يديروا laser ou pas. Ou la deuxième, c'est-à-dire la deuxième partie, elle est juste après, راح نهضروا على est-ce que يسبب اخطار البشره ديالنا ولا est-ce que يسبب لنا des dangers, est-ce qu'il est dangereux ou pas. Après ندوزو l'expérience ديالي, وفي l'expérience ديالي حنحكي لكم exactement ملي رحت عند ديرماتو, la consultation, on va détecter la première séance, la deuxième, la troisième, la quatrième, puisque انا حبست في la quatrième séance. مالوزمون حنحكي لكم علاش. اي تانيت وشنو هما لي بوماد اللي عطاتهم لي, وشنو هما الحاجات اللي درتهم باش ما تكحلش لابو ديالي, باش ما حطوا لي حنهضروا على هادوما كامل. وحنقول لكم تانيت لا كيسيون اللي عشاك تبوزيوها لي, اسكو سا في مال, اسكو انا وجعني ولا ما وجعنيش. دونك رايحين نهضروا على هادوما كامل في هاد لا فيديو. دونك اون فا تو سيت. tout d'abord شكون هما لي بيرسون اللي يقدروا يديروا لو لازر, شكون هما الاشخاص اللي يقدروا يديروا لازر. جميع واحد عنده لابو اكسسوا يكون بيض ولا يكون بغان ولا يكون نوار يقدر يدير لازر. برك باغ اكزومبل اللي يديروا وحده اون بلوند ولا اون برون واللي يديروا لو نوار ماشي لو ميم لازر, دونك سي با لو ميم. فوالا الحاجه المهمه باش ينجح لو لازر سي بيان لو بوال, لازم الشعره ديالنا تكون كولور فونسي. دونك قد ما la couleur تاع لو بوال يكون فونسي قد ما لو لازر راهو رايح ينجح. ابري اون فا باسي لكيفاش يخدم لو لازر. دونك سا مارش كومون. دونك عندنا الضو تاع لو لازر اللي راهو رايح يتجبد. دونك لو بوال ديالنا حيجبد هذاك الضو تاع لو لازر, يحولوه لون شالور, يحولوه للحراره. هذيك الحراره حتحبط حتى لو بولب. لو بولب هو المصدر تاع الشعره. دونك الشعره منين تخرج بلو بولب. Une fois que le bulbe sera détruit, خلاص هذيك الشعره ماشي حتعاود تنوض. ابخي راح تقولوا لي بصح علاش يروح ديريكتوم, علاش الشعره هي اللي تجبدو اي نو با لابو ديالنا باغ اكزومبل, علاش ما نتحرقوش ولا كاين حاجه واحده اخرى تجبدو وهي ثاني اسخا ديترويت. كما كاين بزاف منكم اللي قالوا لي نو ما ديريش سا كوز يتشر الكونسير, سا كوز دي مالادي. اي با نو, دوك نفهمكم سي تري سامبل. الشعره ديالنا علاش قلنا لازم الشعره تكون نوار, تما لازم تكون فونسي باسكو فيها لا ميلانين, ولا ميلانين هي الماده الوحيده اللي حتجبد هذاك لو لازر. دونك قد ما لو بوال يكون بيغمونتي قد ما راهو رايح يجبد, ما تخليه يروح ني ادوات ني اغوش, يروح ديريكتومون لو بوال ويقضي عليه من الجذور ديالو. اي الخطر الوحيد ديغي لو سول دونجي سي كو نروحو نبرونزيو ونروحو نديرو نوت سيونس دو لازر. سي تري دونجورو, فو جامي لو فير. علاش؟ باسكو الشمس كي تقيس لابو ديالنا حتتلون لابو ديالنا, دونك اسخا بيغمونتي, دونك لابو ديالنا حتكون بيغمونتي. و او مومون ولا راح نحطو لو لازر هذاك, لو لازر ماشي راح يفرق بين لو بوال. دونك جينيرالمون لا ميلانين ولا لا بيغمونطاسيون هذيك اللي تكون في لو بوال هي اللي حتجبدو. اي ا سو مومون لا دونك واش راح يعرف وين, ويقدر يفا اتاكي كاريمون لا بو ويحرقنا. دونك يقدر يحرق لنا كامل لي زون راح نديرو فيهم لو لازر واللي كانوا ديجا برونزي. ابخي on va passer l'expérience ديالي. دونك tout d'abord نهار درت لازر في راسي c'était à 5 mois avant mon mariage, où je le regrette. D'ailleurs les filles, faut savoir que entre la première séance ou la deuxième, c'est-à-dire l'intervalle, c'est entre 4 semaines, 5 semaines. Alors pour moi c'était 5 semaines. Je devais attendre شهر وسمانه باش نروح ندير ma deuxième séance. Et donc vu que بديت 5 mois avant mon mariage, donc justement on a fixé la date رحت نجري هكا ندير لازر et je voulais نتهنى. دونك ما كفانيش الوقت نكمل كامل مي سيونس et par la suite j'ai abandonné. ماشي باسكو الريزولتا ماشي مليح, با دو تو, سي جوست باسكو انا عجزت وما وليتش نروح. هذا ما كان. دونك نهضروا له من لا كونسلطاسيون ديالي الاولى. دونك اون فوا درتو في راسي رحت عند دارماتو ديالي, شافتني. دونك الحاجه الاولى غير شافت لابو ديالي قالت لي سافا مارش عليك باسكو عندك لابو كي كوميم كلير
وعندك لي بول ديالك فونسي دونك راح يمشي عليك سوبر بيان. Voilà, donc elle m'avait prescrit une crème, une anesthésie locale Emlan. Donc عطاتها لي نشريها دونك بور سيل اللي ما يحملوش لي صدويات ويتوجعوا بزاف وما يحملوش لي دولار اي تو سا نيبورت كال حاجه هكا صغيره توجعهم ودير فيهم حاله تقدروا ديروا الانستيزي هذه تلقاوها تباعوا فارماسي. سي جوست كي تلحقوا الكابيني تاع فو ديرماتو ولا قبل ما تروحوا دونك سا ديبون. انا كنت نروح توجور ساعه افون دونك لو طون اللي ندير الانستيزي ديالي و دونك جو لابليك باغ اكزومبل اذا اون فادير في لي سيل نابليكيها ابري ندير فيلم اليمونتير ندورو عليا كامل ونخليه اون اور ابري نحي جوست نحي ونمسح جوست بدو بابي وندير ما سيونس نورمالمون ترانكيلمون ينقص شويه مي با كومبليت. فوالا دونك قلت لكم عطات لي تانيت دو كريم بون دو بوماد اللي حنحكي لكم عليهم ابري. دونك نهضروا على لا بروميير سيونس ديالي. دونك هنايا سيتي جوست بور لا كونسلطاسيون عطات لي لو رونديفو ديالي و سي بون. دونك لو جور جي دونك نهار لا بروميير سيونس ديالي رحت ميته بالخوف جافي ترو بور. كاين بزاف اللي يقولوا صا في مال وكاين واحد اخر اللي يقولوا نو صا في با دو تو مال. دونك فوالا رحت يلا داكور عطات لي دي لونات. هي لبست لي لونات وانا لبست لي لونات قالت لي سي تري امبورطون باسكو بعيد شر دير ان فو جيست ولا بعد تقدر تنحي لكم عينيكم ولا بعيد الشر. دونك فوالا المهم الله بدينا بلي زيسال. دونك انا في كومونسي لا بارتي الاولى بعد ما نقول لكم ça m'a fait mal mais c'est supportable. علاش parce que le laser en fait ça marche comment ما يروحش c'est-à-dire كي دير لكم لو لازر ما يروحش on va dire يقتل شعره بشعره لا هو جاي هكا ببري يحكم كامل هاد لازون et donc on va dire زعما هاوليك لي سيل ديالنا. دونك هو حيدير هكا حتجي دير تك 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 اي بي سي تو اي كملت واحد تعاود دير لا ميم شوز من هاد الكوتي وانتوما كملتو لي زيسال. سا برون فريمون 30 secondes والله غير سا برون 30 secondes quelle que soit la partie اللي حدير لكم فيها تم c'est plus rapide que la cire, c'est plus rapide que l'épilateur, c'est plus rapide je dirais بالك même bon le rasoir برك non mais voilà. Et en parlant du rasoir donc je me suis épilée قالت لي il faut que je me rase 24 heures قبل تما لازم خاصني نحي شعر هذا كامل بلو rasoir 24 heures قبل ما ندير لا سيونس ديالي. c'est très important نسيت باش نقولها من قبل. فوالا ابري اون فوا كملت عطات لي لا بيافين دونك درتها في كامل لي بارتي اللي درت فيها لو لازر. ابري خاصني نقول لكم حاجه بلي ماشي كامل لي بارتي يوجعوا كاين كيما لي بغا نو سافا. لا موستاش الوغ لا لا موستاش ما وجعتنيش كامل نهائيا جون داريا كي ندير لا سير كوميم سوا توجع شويه مي بلو لازر ما حسيت والو. ما باليش اذا باسكو والفت لي بارتي فريمون سونسيبل دونك لهنا جاتني شغل جيتي كوم سا يلا ديري سا ديخوش. باغ كونط في لي زيتال فريمون كنت نطلع هكا خايفه. فوالا قلت لكم سينون ابري ما كملت عطات لي لا بيافين درت لا بيافين و عطات لي تانيت دو كريم نشريهم. دونك لا بروميير بوماد اللي عطاتها لي هي هذه لا سيكا بلاس جو سي با اذا راكم راح تشوفوا نتو لي كان نحط لكم اون فوتو هنا ابري. Voilà. Et la deuxième, je pourrais pas vous dire parce que ça dépend en fait des personnes. Où il faut vraiment, même la pharmacie, mais il faut vraiment que le médecin selon la couleur de la peau ديالكم, selon les parties les درتو فيهم et tout. Vraiment, c'est des corticoïdes وما نحبش نعبيهم. Donc je vais pas ماهيش راح نوريلكم la pommade هنايا. Après كما راح تقولوا لي mais هدى est-ce que les poils ديالك طاحوا تما sur place c'est bon t'avais plus de poils ou là ça marche comment? Je vais vous dire تما il faut que تكملوا votre séance تروحوا للدار les jours d'après يكملوا les poils ديالكم يعاودوا ينوضوا كيما كانوا ينوضوا avant comme si que vous êtes rasé ou voilà les poils ما يعاودوا ينوضوا. Après au bout de 10 jours max 15 jours هكا كيبداو يطيحوا. دونك علاش باسكو vu que كنا on avait détruit le bulbe en gros ما
ما عندهمش une racine. Donc ينوضوا ومن بعد يطيحوا. Donc vous pouvez تخلوا d'abord que la peau d'abord elle se repose شويه. Après تقدروا تبداو ديروا دي غوماج ولا تنحوهم. انا بارفو كنت نحيهم هكا بيدي، نقعد قاعده هكا ونحي ولا نحيهم ميم بنسا ايبيلي لقاط تقدروا، ولا ما حملتوهمش كامل وعندكم ايبيلاتور الكتريك نحيو بليبيلاتور الكتريك وانتوما تهنيتو. اي لا بروميير سيونس ديالي جو فو جور كيفاش نقصوا لي لي بوال، ما امنت باسكو نقصوا لي كامل راحوا ميم كيعاودوا كيبداو يولوا تي ابري واحد الاموا وانا ترونكيل سون بول ميم كيعاودوا ناض ان دوفي رقيق هكا ما يبانش كامل. اي جيتي اوزونج كنت ميته بسعاده، قلت اونفا دونك كاين بزاف اللي تلعب لهم يديروا اون سيونس بعد يشوفوا هذاك الريزولطا يقول لك سي بون ما نعاودش ندير لي زوت سيونس سي بون او نقص لي. نو فو تكملوا لي سيونس ديالكم كي على حسب واش يقول لكم ديرماتو. دونك ديرماتو ديالكم اذا قال لكم لازم لكم 8 سيونس ديروا لي 8، اذا قال لكم لازم 3 سيونس ديروا لي 3. دونك جينيرالمون كاين اللي يديروا 3 سيونس كاين اللي 3 سي بون لي بوال ديالهم يروحوا ديفينيتيفمون، وكاين اللي يديروا حتى ل8 باش يروحوا لي بوال ديالهم. دونك كل وحده كيفاش، كاين اللي عندها بزاف لي بوال، كاين اللي مشعره، كاين اللي ماشي مشعره كيما انا. au bout de la 4e séance ما ديما نقول لكم j'étais vraiment contente. نقصوا لي بزاف لي بوال ولاو اونيكمون رقاق. افون كانوا فريمون خشان مي ابري هذاك لو بوال تحسوه بلي تفبلا كامل ولا رقيق، و ميم دي بارتي نوت دي بارتي ما ينوتش. دونك هنا تلقاو شويه هنا مي كيما كنت لهنا كامل سيزير كامل لا بارتي هذيك نو دو تو. Donc ça m'a vraiment facilité la vie je dirais. وعلاش ما كملت mes séances كيما قلت لكم au début j'aurais dû نكمل les séances ديالي mais c'est juste ما قلت و juste مور العرج j'avais pas mal de trucs à faire. كان عندي عفايس واحد اخرين حيات جديده، دونك ما كانش عندي فريمون الوقت نتلها بعمري ونروح ندير لازير ونكمل ميسي. اي سينون دوكا باغ اكزومبل لي زيسيل نحيهم بلا سير tous les 2 mois alors qu'avant لو كان نحيهم شاك موا وشغل كي يلحق هذاك لو موا لازم نحيهم باسكو يكونوا عاودوا ناضوا كامل. مي دوكا با دو تو ميم هكا 2 موا لو كان ماشي فريمون نقرب بيان بور لي فوار ما يبانوش تما. دونك فوالا en principe ريبونديت على كامل لي كيسيون. كاين اون كيسيون اللي ما ريبونديت لكمش عليها، ما قلتلكمش لا ريبونس ديالها اللي هي لو بري. بزاف على لو بري ما نقدرش ندير لكم le prix ديالي باسكو ça change en fait, ça varie entre par exemple ديروه عند ديرماتو ولا ديروه عند ان سونتر ولا جو سي با. انايا كل واحد ولو بري ديالو، شاك ديرماتو ولو بري ديالو على حسب الماتيريال ديالو. دونك جو سوري با فو دير شحال، ما نقدرش نقول لكم ان بليس ميم لي بارتي سيزير لو كديروا لا موستاش ولا ديروا لي زيسيل ولا ديروا c'est pas du tout la même chose, ماشي le même prix. نقدر نقول لكم حاجه برك généralement le paiement se fait par séance. تما le prix اللي راح نمدوه لكم généralement c'est par séance. chaque séance تخلصوا. دونك فوالا لحقنا لافيت على الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. دونك n'hésitez pas à mettre un petit j'aime la vidéo اذا عجبتكم، à vous abonner si vous n'êtes pas abonné، ومرحبا بكم في la famille Nourayam. Et voilà, donc je vous fais de gros bisous et je vous dis à la prochaine vidéo. Ciao ciao.